السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب، مقطع من جديد، وان شاء الله هذا المقطع راح يكون عن تفتيح جوائز ال FUT Champions يا شباب. طبعا يا شباب هذا تفتيح ال FUT Champions راح يكون عندنا يا شباب 4 حسابات، اللي هو حسابي، حساب مجودي، حساب سلفيتو، حساب حسن. مقطع اللي قبل اللي فتحنا فيه جوائز كان فيه حساب واحد اللي هو حساب سلفيتو، وحاليا يا شباب عم نتطور وصلنا جايبين 4 حسابات. فقبل ما اطول عليكم لا تنسونا من ال like والاشتراك، ويلا let's go. فطبعا يا شباب معانا حاليا حساب مجودي، وبإذن الله يطلع له شيء، فنتمنى يطلع للشباب كلهم شيء. فلما نبتدي خلينا نروح نشوف تشكيلته يا شباب. طبعا تشكيلة لا كلام عليها، ديخيا، راموس، مارسيلو، فرديناند، كانسيلو اللي بتطور 90، يا اخي شوفوا، لارسون، الدون، ميسي، بالك، يعني صراحة تشكيلة رائعة. خلينا نروح يا شباب، وطلب مني انه ناخذ له الباكجات اللي ما ينباعوا يا شباب، فيلا خلينا ناخدهم ونقول بسم الله الرحمن الرحيم، وان شاء الله شيء اسطوري وشيء شيء يا اخي عشان يحل المقطع. فطبعا يا شباب تشكيلة الاسبوع عندنا ميسي، عندنا بس ميسي، لا بس في لعيبة يا شباب، في طبعا وصل gold 2 يا شباب، gold 2 ماذا عنده؟ okay 45,000، 2 mega rare، package 25,000، وباكجين الحمر، وهنا الباكجات الحمر. نقول يا رب، نقول بسم الله يا شباب، واول واحدة يا رب يا رب يا رب، يا الله يا الله. طب ليش ما يعطونا ميسي او شيء؟ طيب حلو، انطونيو، ايزو. طيب ناخذ الاعلى rating يا شباب مثل ما طلب مني، او الافضل طبعا، يا اعلى rating او الافضل. ونروح على اللي بعده، نقول بسم الله يا رب يا رب، الله الله. طب ملك، okay ملك، ملك 84، ناخذ ملك. وان شاء الله يا شباب اهم شيء يكون حظنا في الباكجات، فما اطول عليكم يا شباب، وان شاء الله يكون الحظ في الباكجات اسطوري. ف let's go، خلينا نروح الباكجات. فمثل ما شايفين يا شباب وصلنا عند باكجات مجودي، ونفتح اول package، pack prime. okay 12 12 4 6، مش عارف هذا package مش walkout، skip بسرعة لانه عندنا حسابات كتير، فما عشان ما يكون المقطع طويل ممل، فالمش walkout نعمل له skip ونشوف يعني، ونشوف ال duplicate مثل ما قال لي، ونحطه في الانتقالات. okay يلا اللي بعده. okay يا رب يا رب يا رب walkout، لا. طبعا يا شباب شوفوا الصراحة حظي هذا الجزء متوازن، يعني ها وها. في بداية اللعبة طلع لي راموس، دخية، كورتوا، لاعبين يعني لوكاكو في بداية اللعبة، يعني عارفين. فالصراحة حاليا حظي بدأ ينزل، فشوف حاليا فاتحين باكجات ما راح اعترض، ف باكجات نوعا ما ضعيفة، فنحاول كمان مش walkout، package 25 مش walkout عادي. okay ممكن الشاشات ومين معانا، ايطالي، CM، تشيلسي، جورجينيو، اتوقع هيك يقولون اسمه جورجينيو، 84، مفيد للتحديات. duplicate نبعته على الانتقالات. okay يا شوف ال package اللي بعده، ونقول يا رب يا رب يا رب نطلع نرجع ندخل ونشوف. ممكن هذه الحركات انه تحدث الباتيك ال item، شو اسمه حق الباكجات. okay شاشات، ممكن لاعب 85 يعني جزائري. okay حلو حلو، اتوقع 84، ابراهيمي اسمه ابراهيمي، اتوقع 85. okay 85، انا قلت ليش 84، 85. okay okay نبدل بيناتهم ال duplicate اوف، الاثنين untradeable اللي عنده ما في. اوه 85 quick sell حيروح، حرام، quick sell 85 حرام. شايفين ابدلت فيهم ما يمشي الحال. خلص quick sell، ايش نسوي؟ quick sell. okay نشوف ال package اللي بعده يا شباب، mega rare pack، مش walkout، استغفر الله العظيم يا رب، استغفر الله العظيم يا رب، استغفر الله. okay راشفورد اللي تطور، okay حلوين، ديونج اللي تطور، okay حلوين. okay نبدل بيناتهم، نعمل له duplicate، تك تك، okay تك تك. تك تك. okay شباب، فشوف الصراحة حاليا هنا الحظ حاليا في اول بداية اول package طبعا ضعيف نوعا ما، جوائز ضعيفة من ناحية لعيبة الحمر والباكجات. طبعا لسه الباكجات ما راح نتكلم، ننتظر باقي باكجين تقريبا معانا يا شباب، ونقول يا رب ونقول يا رب وبسم الله. و package mega rare، ممكن walkout، ما هو walkout، استغفر الله. okay شاشة لاعب 85 على الاقل، فرنسي، حارس، نونت، ريفيه 84 ريفيه، نعم. okay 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 okay، مفيد للتحديات، مفيد. okay نبعت duplicate، نبدل فيناتهم. okay okay تمام. وهنا كمان اخر واحد. okay نبعت نبعت. هذا ليش ما فينا؟ اتوقع لانه في 100 100 من لاعبين ال عفوا ال transfer هاي صار 100%، فاتوقع ما عاد فينا نحط لاعبين. ممكن لاعب محترم او walkout. يا رب ايش الحظ يا اخي. اوه والله برازيلي كام، شوف تاليسكا يا اخي، حرام يا الله والله حرام يا اخي حرام. okay بيبي ارينا. طب ايش نسوي اذا ال item مليان؟ نحطهم quick sell يعني؟ اتوقع راح يروح quick sell للشباب، راح يروح quick sell للشباب. طبعا ال rating قليل يعني، فاتوقع راح، ما هو بس رينا بيبي. فيلا نروح ونشوف. هنا عندنا يا شباب حساب سلفيتي طلب مني اخذ كمان الباكجات اللي ما تنباع يا شباب. المقطع اللي قبل فتحنا له كمان جوائزه، طبعا ما كانوا نص نص، مش هذاك الشيء. طبعا يا شباب rank 2 division rivals، نشوف ايش وصل FUT Champion. okay ماذا وصلت؟ ماذا؟ okay gold 2 نوع ما جيد، مش هذاك الشيء الاسطوري طبعا. طبعا الشيء الاسطوري اللي هو elite top 100 وهذا الشيء، فما نطول عليكم ونقول يا رب في الاول. okay okay طبعا يا شباب شوفوا عندنا ايزو 84، مين والله طاقاته حلوه، 87 83، بس اتوقع ايزو هو الافضل طبعا ك rating ودوري الايطالي. فخلينا نروح يا شباب ونروح على اللي بعده ونشوف اللاعبين الحمر. اوه يوفيتش حلو، 85 سرعة و89 شوط، يا سلام والله شيء اسطوري اشوفه، الشيء اسطوري، 89 شوط 85. فيلا يا شباب خلينا ننطلق الى البكجات، لا ننتظر شيء، let's go. okay let's go يا شباب. وهنا وصلنا عند البكجات عند سلفيتي يا شباب، نوعا ما بكجات حلوة. نبدأ اول package، package 25,000، ممكن walkout، ما هو walkout، ما هو walkout ولا هو شاشات، فنعمل له skip يا شباب. okay بواتينج ينتقل الى برشلونة، لاعب AC ميلان البطل والان الى برشلونة، طبعا كان قوي. حاليا نروح ال package اللي بعد اللي هو package 50,000، walkout حلو حلو، walkout يا شباب، يا سلام حلو، اول walkout معنا في المقطع، برازيلي حارس اليسون اللي تطور طبعا صار 87 يا حبيبي، ما حد جربت، ما جربته عفوا، فاذا جربتوه يا شباب اعطونا رايكم تحت للتطور، ممكن اذا قوي اظبط عليه تشكيله يا شباب، طبعا مش حظبط عليه عشان اشبكه مع دفاع مع فان دايك وكذا يعني. ف okay ما ينباع اللاعب، حلو خلاص مفيد في التحدي، جيد جدا. نروح على ال package اللي بعده يا شباب اللي هو package mega، خلينا نطلع ونرجع ندخل عشان تحدث الباكجات وتحدث عشان ما يقولوا انه walkout ومش walkout. تخيلوا walkout تاني يا شباب، والله walkout، walkout ورا بعض من package mega اللي بحياته ما طلع لي walkout فيه. مين؟ الماني دفاع بوتينج، لا هاملز ولا بوتينج، هاملز يا حبيبي حلو، 89 يا سلام حلو، هاملز 89. اذا ينباع حلو، اذا ما ينباع لل pack نعم خلاص للتحديات يا شباب. okay 3000 شكرا EA. وهنا quick sell طبعا يا شباب حلو، 89 شيء اسطوري الباكجات عفوا لل SBC مفيد جدا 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 جدا. اللي بعده ما هو walkout، okay ما هو walkout. طيب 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 تديتش، okay هنا duplicate. ونبعته لل transfer. وين ما لعب يا اخي؟ ايش نسوي فيه نحن هنا؟ طيب package ين mega rare و package 50,000، ونروح على ال package mega rare ونقول يا رب. لا ما هو. طيب شاشات، حلو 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 حلو، شاشات حلو. انجلترا، حارس ايفرتون، اتوقع بيكفورد. نعم بيكفورد، حلوين. 84 83. okay طبعا quick sell هدول ما يفيد. ونروح على ال package اللي بعده. خلينا نطلع نرجع ندخل كالعادة يعني نحدث، ونروح على ال package mega rare. ممكن walkout يا رب. كيف يا اخي ما هو walkout؟ package mega طلع walkout، package خمسة، عفوا 50، okay 50,000 ممكن، بس package ال mega rare ما يطلع فيه walkout و package mega يطلع. لابورت 84 مفيد للتحديات، okay جميل جميل. لابورت، ماركيزيو، عفوا ماركيزيو حق برشلونة. طبعا هنا اللبس ما نستفيد منه، بس خلاص يعني ما نعمل quick sell طبعا قميص الريال مدريد، لا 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 مستحيل. طبعا عملت قبل كده للشعار quick sell، طبعا المشجع للريال، ولكن يا اخي هاي تضل لعبة يعني. طلع لك شعار وطلع ما هو walkout، يا الله يا اخي ما هو walkout، يا الله مو انا مش مركز، انا فتحت ال package قلت يلا ممكن walkout. طيب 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 بياتك حلو، اللاعب الصاعد البطل بياتك، هجوم اي سي ميلان. okay طبعا يا شباب خلصوا ال package ات، فما نطول عليكم، let's go ونروح على الحساب اللي هو حساب حسن. باقي لنا حسابين، حسن وحسابي، فيلا let's go يا شباب. فا okay let's go. هنا يا شباب وصلنا حساب حسن. okay ونشوف تشكيلته يا شباب قبل ما نبتدي ال package ات. طبعا يا شباب من شوي وريتكم فريق سلفيتي في اخر المقطع، كان لازم اورجيه في البداية، ولكن انتوا اتوقع شفتوه قبل هيك، بس عمل شوية تطويرات. هنا عندنا تشكيلة حسن، شوف بالحمر حظه حلو، فطلب مني يا شباب ناخذ له اللي ينباعوا. شفتوا عنده صلاح 90 يا شباب، ولاعبين محترمين، فنت ما ان شاء الله نطلع له شيء محترم في الحمر يعني. ف let's go ونشوف الحمر يا رب. بنقول قلتو يا شباب، اوف اوف اوف، كله قلتو. اول حساب قلتو مجودي، ثاني حساب سلفيتي قلتو، ثالث حساب حسن قلتو. okay ان شاء الله المرة الجاية gold 1 و elite ات ان شاء الله باذن الله يا شباب. نروح نفتح الاول، نقول بسم الله. ممكن لاعب مفيد، ملك ولا ديليفيل؟ اتوقع ناخذ ديليفيو احسن كسرعة وك dribble، ومفيد احسن كشوط ثاني. طبعا هو ما يحتاج عنده، بس مو مفيد يعني، مفيد. نروح على اللي بعده يا رب، نقول يا رب. خلاص بدهم يعطونا ملك غصبا عننا، هم هيك طالبين، خدوا ملك غصبا عنك يا مومو، وخلص تركنا. نروح ال package ات. okay يلا let's go، ونقول بسم الله بسم الله بسم الله. وال package يا شباب نقول بسم الله، ممكن شيء حلو. ما هو walkout، ممكن ما هو شاشات. يا رب يا رب ارزقنا لاعب عشان يكون شيء حلو، يعني يكون مقطع جميل. طبعا طلع لنا عند سلفيتي، مجودي ما عنده حظ، سلفيتي نوعا ما طلعوا لاعبين حلوين. نروح على ال package، ال pack mega يا شباب، mega pack. ما هو walkout، ممكن شاشات، ما هو شاشات، ما هو شاشات. ممكن شوف اللي بعده هنا. okay والله ما لهم فائدة هذه اللعيبة، والله ما لهم فائدة. يلا نروح على mega rare، ممكن walkout يا رب. ما walkout يا الله يا اخي، ما ادري انا يطلع okay لاعب 85 ممكن 84 شيء مفيد. لكزت لكزت حلو، لكزت فرنسي مهاجم، لكزت حلو، لكزت 85 تمام. دافيد لويز حلو، البرازيليين مشعللين مشعللين. اليسون، وهلا طلع لنا هنا دافيد لويز مع حلوين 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 يعني duplicate انهم. okay okay تمام. هنا quick sell، ونروح على ال package اللي بعده يا شباب، mega rare. نطلع ونرجع ندخل نحدث ونقول يا رب، نقول يا رب ممكن walkout. okay شاشات، اسباني، حارس، كب. والله يا اخي اخي والله حرام يا اخي، ليش يعني ليش؟ طب ايش فرق نحن وبين ال YouTuber الكبار اللي طلع لهم icon ويصيحوا icon؟ يا اخي حرام، نفسي نفسهم، كلنا نفس بعض يا اخي. بس ايش نسوي؟ هذا هو الحظ، هذا هو الحظ يا شباب، ما في حل، ما عندنا حل وما في حل. okay ال package الاخير يا شباب، ممكن walkout. حلو يا سلام، walkout يا اخي، حلو يا رب، حلو. برازيلي نيمار، ممكن نيمار الام يوفنتوس، دوغلاس كوستا، حلو. طبعا يا شباب اللي جاك جديد على القناة يعرف انه هذه اللغة فرنسية لانه اعيش بفرنسا، عشان ما يقولون انه اخذ الفيديو ومركب ما ادري ايش. طبعا يا شباب انا روح على قناتي، انزل زمان فيديوهات زمان تعرف، لان انا اعيش في فرنسا وحاطط لغة فرنسية يا شباب. فحلو دوغلاس كوستا يا شباب، شيء جميل حاليا، حلو. فيا شباب خلينا ننطلق الان ونروح حسابي، وباذن الله يطلع لي شيء اسطوري عشان يحل المقطع. فيلا let's go. فمثل ما شايفين يا شباب وصلنا حسابي، باذن الله شيء اسطوري يا شباب. option 2 اللي ينباع راح اخذ يا شباب عشان اطور ال RW اللي عندي بدل كوادرادو يا شباب، لازم نطور. okay باكجات نوعا ما حلوين، فاللي يهمنا اللي هو ممكن يطلع، تخيل يطلع لي ميسي يا شباب احط RW. يا الله يا الله لو يطلع ميسي يا شباب، ممكن والله. في ناس تطلع لها في ال gold في ال silver يا اخي. طبعا صرت gold 3، نقول بسم الله ونقول يا رب. اول واحد اوه خافي مارتينيز 86، مفيد جدا للتحديات، 86 روعة، حلوين. نروح على اللي بعده نقول يا رب بسم الله، ممكن لاعب مفيد يا رب يا رب يا رب. حلو ديلي، اوه سانشو. شوف يا شباب اتوقع راح اخذ ممكن سانشو لانه 5 skill move، انا العب مو skill move جدا. شوفوا عنده ال agility عالي والتوازن. خلاص خلينا ناخذ يا شباب، عفوا يا شباب، ناخذ سانشو. حلوين نوعا ما سانشو، لاعب بطل. فخلينا نروح يا شباب الباكجات، نقول يا رب، بسم الله. راح اول package الخايس اللي ماهوش لازمه هذا ال package. ممكن ما هو مستحيل هذه الباكجات فيها يطلع walkout، بس مش لينا نحن، ما يطلع عنا نحن، ما يطلع عنا walkout، يطلع لناس تانية، يطلع الناس اللي محظوظين. نروح على ال package ال mega ونقول يا رب ممكن walkout، نقول بسم الله يا رب ممكن walkout، walkout، package mega walkout يا ناس، package mega walkout. مين مين؟ بلجيكا، هازارد يا رب، هازارد يا رب. دفاع مين طيب؟ الدر okay حلو، اللي تطور 87، ممكن بجيب سعر والله ما ادري، يمكن يجيب 20. قول بينكو سافيتش 85، package مرتب. okay حلو، يجيب 29000، 30000. هنا مينكو حلو، يجيب 15 الى 10000، حلوين. نحط اللاعبين اللي يتباعوا في الهاي ونخلي الباقي لتحديات. هنا ايش نشوف؟ انه ما يلزمنا هذا. okay package jumbo. اوه روبرتسون، روبرتسون اتطور، اتوقع يجيب سعر 15 ممكن. حلو 10000 تقريبا، شيء حلو والله، package مرتب. تقريبا هذا ال package يجيب 50000 الى 60000، حلوين. نروح ال package اللي بعده يا شباب، package mega، mega عادي، mega pack. ما هو walkout، ما هو walkout. لاحظتوا يا شباب هذا ال package، عفوا فادة تفتيح الباكجات هذا طلع لنا يا شباب، بال mega pack ال walkout، والا عند واحد عند حسن، عفوا عند سلفيتي اللي هو package 50000 walkout. فخلينا يا شباب نروح على ال package اللي بعده، نقول يا رب package mega ممكن walkout مرة ثانية. ما هو walkout. طيب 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 طيب، ممكن لاعب 85، 84 مفيد للتحديات. عندنا فرنسي، عندنا CAM، ليون. okay فكير 85 يا حبيبي، يا سلام. حلو، اتوقع يجيب سعر، اذا يجيب نحطه للبيع، واذا okay دافيد لويز يا البرازيليين مشعلنين حك، اتوقع يجيب 10000. دافيد لويز يجيب 3500 تقريبا نوعا ما. شوف اعطيني مدربين وتعون اطباء وهاي. okay okay ما نحتاجهم. ال stamina للاعب، عفوا شو اسمه والله انا ناسي شو اسمه. المهم نروح ال package jumbo ال gold. okay ما هو walkout طبعا. package اتوقع هذا 15000. اوه حلو، تاليسكا 83، حلوين. تاليسكا 83 package ضعيف نوعا ما، جميل. طبعا يا شباب باقي لنا باكجين 50000. okay باكجين 50000، نقول يا رب. okay شاشات. طيب ما هو cup طبعا، عفوا اسباني، CM، يارا لامندي اتوقع، يا الى يارا مندي. okay 84 تحديات، او ممكن نبيعه. okay بيرينا. okay نبعت الباقي للنادي ونفتح يا شباب، نفتح برون. لا بلاها بلاها بلاها، خلاص تعال هذه الحركات. ممكن walkout، يا رب walkout، يا رب ننهي المقطع ب walkout. يا سلام ننهي المقطع ب walkout، نقول يا رب يا رب يا رب. برازيلي هازارد هالمرة، عفوا لا يا الله الله قصدي نيمار هالمرة، دوغلاس كوستا. طب حلوين حلوين، نهينا المقطع ب walkout يا شباب، حلوين نهينا المقطع ب walkout. ممكن يكون احد معاه، ممكن يكون معاه walkout تاني، ممكن ما تعرفوا. اوه كومباني 85، يا سلام والله نهاية المقطع ب package زي هذا والله اسطورة. okay يجيب الى 35,000 الى 30,000، وهنا يجيب حيله ويجيب الى هنا 24 23,000. نبعت اللاعبين يباعوا، ونبعت هدول ها، ونبدل نعمل duplicate، وهنا نعمل quick sell ونبعتهم، هذا نعمل له quick sell. طبعا يا شباب هذا اللي كان معانا اليوم، طبعا حظ جميل. فمثل ما شايفين يا شباب وصلنا لنهاية المقطع، اتمنى عجبكم المقطع. طبعا يا شباب نوعا ما الباكجات كانوا نص نص، لعيبة الحمر كمان نص نص، فاتمنى على الباكجات اللي بعدها شيء اسطوري، walkout، ايقونات يا شباب. طبعا طلع لنا walkout، فاهم شيء يا شباب وصلنا like، اشتراك، ويلا مع السلامة.